التكامل تحط في ال concours ديال l'ENSA في 2022. غنجيو نديرو l'intégrale par parties. غنوضعو u هي i، غنوضعو v prime هي sinus i، غنديرو لها الاشتقاق، وال sinus غنديرو له ال primitive الاصلية هي moins cos. غنديرو i معقوفه وغنضربو i fois v، ناقص التكامل غنديرو i prime fois v. من بعد i غنخليوها، هاد القيمة غنخليوها، هاد التكامل غنعاودو له l'intégrale par parties deux fois. المرة الثانية غنوضع u هي i وغنوضع ال cos هي v prime، i غندير لها الاشتقاق، ال cos غندير له الاصلية اللي هي sinus. هاد i غتبقى، هذا غيبقى، هادي غنطبق على l'intégrale par parties اللي هي معقوفه وغنضرب i fois v، ما تنساش ناقص التكامل كنضربو i prime fois v، غير هاد الناقص مع ناقص ولا زائد، وضربنا ناقص u في sinus. من بعد هادي غتبقى، هاد القيمة غتبقى، غير هاد الناقص غيخرج وغيولي عندي l'intégrale ديال u fois sinus، سميت u fois sinus راه هي. غندير من بعد من غنعوض التكامل ديال u fois sinus ب i، غنهز هاد moins i غنجيبها للطرف الثاني، غتولي i plus i هي deux i. غيبقى عندي هاد المعقوفتين، غنعوض ب pi وندير ناقص ونعوض ب zéro بنفس الطريقه، وغنقسم كلشي على جوج وغادي نلقى التكامل i شحال تساوي. هذا concours l'ENSA 2022.